ديسير بالفريز للوليدات الصغار والكبار، بارد ساهل ماهل بكل تواضع يا العفاريت. باش نديرو هاد العجب غنجيبو غراف وغادي نحتاجو نص كيلو ديال الفريز، نتوما عبروه احنا غير بشويه بشويه. جيبوا الشونيور ولا هذيك اللي عندكم بحال هذه، زيدوا الباقيه دابا. جيبوا واحد الطنجره وخوي وفير داخل وتاكدوا واش ما بقاش شي طرف. غادي نحتاجوا 300 ml ديال الماء، هما ثلاثه الكيسان ديال اتاي، كبوهم هنا باش نغسلوهم. واحد جوج ثلاثة، شلو بحكا وخوي وداخل فرق. دابا حركو مزيان بحكو، هادشي خصو يتحرك مزيان. الناس اللي عندها مرض السكر الله ينجينا ونجيكم، ولا مابغاوش يديروا السنيدة ما يديروهاش. بالنسبة لي انا عندي الوليدات صغار خصك ضروري دير لهم شوية الحلاوة. جوج ثلاثة الله يجعل البركة. دابا غادي نحتاجو ربعة الحوايج غير ديال الاميدو دي مايس، بغيت نوريكم باكيه ولكن تشرشمت ليا. شوفوا يدي كي دايره. دابا يا العفاريت بداو تدبروا بحكو يا العفريتات. دابا شعلوا العافية وحطوه الفوق وغتبقاو تدبروا حتى يبدا يتجمد، راه غيبدا يولي بحال الشحمة ديال الهبيلة. غيولي بحال الحسوكة، يفوتها واحد شويه بحال الحريره ملي تبرد. ملي غدا الحريره تبرد الحريره راك شتوها كتجلد هوك. غير تبدا تبقبق بحال هكايا، شوفوا شتوها غير تبدا تبقبق. حركو خليوها تبقبق تاني بقبوقات اخرين وطفيو عليها الله يجعل البركه. دابا جيبوا جبيبنات ولا كويسات بحال هادو وغداو تعمروا فيهم بحكم. لي شاطيه غادي نديروا تا هو هنا، نخليهم واحد شويه يبردوا خمسة دقائق. دازت خمسة دقائق غتجيبوا هاد السلوفان وغتغطيوهم كلهم. دابا ما يبقى لينا نديهم للثلاجه واحد ثلاثه السوايع هي القليله، نخليوهم تما كي كيت تشوفوا من بعد. من بعد ما دازت ثلاثه السوايع غتحصلوا عليه بحال هاد الطريقه. حلو غتلقاوه ولا بحال هكا، شتو عود ديال السنان وديروا ليها بحالك. عاب شويه عليها كفيوها هنا، غطيها بشويه بوحدها بحال هكايا، دردرو عليها من الفوق مرمدوها بحال هوك. جيبو طبايسيل، جيبو قراصة وبالة وديرو ليها بحال هوك، يهزوها غير بشوية حطوها في طبايسيل. الباقي صاوبوه من ريوسكم. بالنسبة للعفاريت اللي باغين يكحلوها يديرو ليه بحال هكايا، يديرو ليها واحد شوية ديال الشقيليط من الفوق هوك، بركة ورا برا. بكل تواضع شريو الفريز يكون بنين ولا زيدو السنيدة. بسم الله هانتوما كتوركو على العاشق بحالكم يطيح بوحدو، هادشي كريم بوحدو شتو ما شاء الله. بسم الله البنان بالصحة والراحة.